يتردد بين سكان البادية على تخوم الواحات الكبرى في الصحراء الجزائرية أن صخورا تتحرك من مكانها دون أن تمتد إليها يد بشر، حيث يمسي البدو ويصبحون ليفاجأوا بهذه الظاهرة الغامضة. وعن قرب التقينا بغير واحد من هؤلاء البدو وحكوا لنا عن هذه الصخور المتحركة التي تتدحرج ليلا. فما هي حقيقة هذه الصخور الصحراوية المتحركة من منظور علمي؟ وهل حقا هناك صخور تتدحرج ليلا في صحراء الجزائر أم أن هذا مجرد خيال؟ هذا الفيديو ينفرد بالحقيقة الكاملة. هيا بنا نكشف التفاصيل. أهلا ومرحبا بكم وكل التحية لحضراتكم. من منظور البحث العلمي فإن الأحجار المتحركة أو المتدحرجة هي بالفعل ظاهرة حقيقية تحدث على أرض الواقع، وتتمثل في تحرك بطيء لصخور وأحجار متباينة الأحجام تتناثر عادة في مناطق الخلاء ذات السطوح الأرضية المستوية أو شبه المستوية، ونتيجة لتدحرجها تترك وراءها آثارا تظل غائرة بشكل مؤقت ثم تمحى على نحو تدريجي بفعل عوامل بيئية وجيولوجية. وقد تم توثيق هذه الظاهرة الغريبة في مناطق قليلة حول العالم، أشهرها صحراء وادي الموت في الجنوب الشرقي لولاية كاليفورنيا الأمريكية. لقد رصد في هذه الصحراء ما يمكن أن نطلق عليه رحلات جيولوجية فريدة وغامضة لقطع صخرية انتقلت عبر مسارات طويلة ومنحنية. وللأمانة العلمية ظلت دلائل الحركة قاصرة على ما رصد من آثار فقط، حيث لم يثبت أن شاهد أحد هذه الصخور وهي تتحرك بشكل مباشر. ظل ذلك تاريخيا حتى العام 2013 للميلاد، حين بدأ العلماء بإجراء أول تجربة تتبع من خلال تثبيت أجهزة GPS على الصخور وتصوير حركتها بواسطة كاميرات خاصة تعمل بتقنيات استشعار متقدمة. وفي ديسمبر 2013 أمكن فعليا رصد أكثر من 60 صخرة تتحرك وتشكل مسارات جديدة. جدير بالإشارة أن الأحجار والصخور التي تم رصدها تقدر أوزانها ما بين عشرات ومئات الكيلوغرامات. وبتتبع حركة الصخور في رحلتها الجيولوجية العجيبة تبين أنها تتدحرج لمسافات تصل إلى 220 مترا أو أكثر خلال حركة واحدة في فصل الشتاء. والسؤال الذي يطرح نفسه: ما الذي يجعل هذه الصخور تتحرك؟ هل من تفسير علمي لذلك؟ لقد أفضت نتائج الدراسات العلمية والتجارب العملية إلى أن الحركة تحدث فقط عندما تتوافر مجموعة نادرة من الظروف الطبيعية المتزامنة يمكن تحديدها على نحو تسلسلي في النقاط التالية. أولا، وجود ماء على سطح القشرة الأرضية بعد زخات مطر أو ذوبان تراكمات ثلجية. ثانيا، تتحول الأرض المسطحة إلى بحيرة ضحلة يتأثر تكوينها الوقتي بمتغيرات الطقس السائدة في الشتاء. ثالثا، نتيجة عوامل مناخية وجيولوجية متبادلة يتجمد الماء ليلا ليشكل طبقة رقيقة جدا من الجليد لا تتجاوز سمكتها بضعة مليمترات فقط. رابعا، ومع تباشير صباح دافئ مصحوبة برياح خفيفة تذوب القشرة الجليدية
وتجبر الصخور والأحجار على التزلج عبر الطين المبلل، تاركة خلفها أثرا طوليا ذو انحناءات بسيطة. وقد ثبت من خلال الرصد العلمي أن سرعة الحركة ليست ثابتة، وهي سرعة ضئيلة بشكل عام، حيث تتراوح بين مليمترات وسنتيمترات في الدقيقة. وفي حالة نادرة تم توثيقها بالفعل تجاوزت سرعة صخرة تزن أكثر من 300 كيلوغرام 3 أمتار خلال دقيقة واحدة. وقد يتبادر إلى الأذهان سؤالا مفاده: هل بتحرك إحدى الأحجار في منطقة ما يعني بالضرورة تحرك كل الأحجار والصخور معا؟ لقد ثبت علميا أنه ليس بالضرورة حدوث ذلك، وأيضا ليس بالضرورة أن تكون اتجاهات الحركة متماثلة لكل الصخور والأحجار، حيث أن المسارات قد تكون مستقيمة أو متعرجة حسب توزيع الجليد ومستوى سمكته، وكذلك معدل اندفاع الرياح. لقد ظلت هذه الظاهرة العجيبة والنادرة لتدحرج الأحجار والصخور تمثل لغزا كبيرا ومثار جدل استمر لعقود طويلة، الأمر الذي جعل لها إرثا من الأساطير والحكايات الغامضة في الموروث الشعبي كما سنعرف بعد قليل. ولكن لماذا ظل الغموض يحيط بها؟ الأسباب الجوهرية تكمن في الآتي: إنها ظاهرة طبيعية ليست شائعة، وتحدث فقط في فترات زمنية قصيرة خلال فصل الشتاء. ولكي تنشأ لا مناص من توافر 3 عوامل أساسية لا تتزامن معا، ولكن تظهر على نحو تدريجي، وهي الأمطار أو ذوبان الثلوج، والتجمد الليلي، والرياح المناسبة. ومن ثم ظلت الصخور والأحجار تتحرك على مدار سنوات عديدة خلت دون أن يرى حركتها أحد. وبعد هذا السرد العلمي الموثق، هل حقا ما يتم تداوله الآن بين قاطني تخوم الواحات الجزائرية وما يروى من حكايات في الإرث الشعبي لدى البدو الرحل عن أحجار وصخور تتدحرج ليلا خلف الكثبان الرملية حقيقة واقعية أم مجرد خيال؟ لقد التقينا بنفر من شيوخ البدو وحكوا لنا عن كثير من الأشياء الغامضة التي صادفتهم أثناء عملهم في مناطق الرعي أو عند مكوثهم الليلي في الخيام. وقد تراوحت هذه الحكايات ما بين سماع أنين وصيحات متقطعة مصدرها الأفق البعيد خلف النتوءات والكثبان الرملية، وتدحرج أحجار وقطع صخرية بالتزامن مع صفير للرياح، إلا أن هذه الحكايات تظل مجرد سرديات أقرب إلى الخيال، كونها لم تسجل الحدث ولم تقدم دليلا مقنعا يفسر الظاهرة. ومن خلال ما أفضت إليه الدراسات والأبحاث العلمية وكذلك الرصد العملي بأجهزة GPS وأيضا إرهاصات الموروث الشعبي، توصلنا إلى النتيجة الآتية: هناك بالفعل مؤشرات قوية على إمكانية حدوث هذه الظاهرة الفريدة في الصحراء الجزائرية، تتمثل في الآتي: البيئة الجيولوجية تبدو مناسبة لتشابه الظروف مع تلك البيئات التي سجلت فيها الظاهرة، كما هو الحال في صحراء تندوف والامتدادات الجنوبية للهكار والتاصيل نجر، التي تحتوي على تكوينات جيولوجية قديمة جدا تضم صخورا متحجرة تتخذ هيئات غريبة في تجمعات يمكن أن نسميها غابات صخرية، يعود تشكلها إلى عصور ما قبل التاريخ. وقد وثقت هذه التكوينات
من قبل مغامرين عبروا الصحراء، وتحدث بعضهم عن مشاهدات عجيبة بين أطلال هذه الغابات الصخرية، مدعومة بنقوش جدارية تعود إلى آلاف السنين، وثمة تنوع في التضاريس يجمع بين الرمال والسهول والهضاب والجبال. أضف إلى ذلك ما تم تصويره من قبل باحثين هواة لمسارات طولية خلف الصخور، إلا أن كل ذلك يظل مجرد مؤشرات تدعم الفرضية دون أن تقدم توثيق حاسم. إنما يقول كثير من سكان البادية على أطراف الصحراء الجزائرية من حركة غير بشرية للصخور والأحجار ليس من دليل حاسم عليه، مثل الدليل الذي سجل علميا وعمليا في صحراء وادي الموت بولاية كاليفورنيا الأمريكية. ولكي يحسم الجدل، لا مناص من تشكيل فريق علمي وطني من العلماء والباحثين المعنيين بالجيولوجيا، مدعومين بأحدث أجهزة الرصد والتتبع والتصوير الزمني للحركة وتقنيات الاستشعار عن بعد، فهذا وحده كفيل بالوصول إلى الأدلة الحاسمة. شاركنا برأيك. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.